أويس وأرزي، شو هالرومانسية بالكواليس. أويس، خبرنا لما شفت أرزي عرفتها؟ عرفت أرزي لما شفتها؟ ايه أرزي أكيد، مين ما بيعرف أرزة لبنان. طيب أرزي، خبرينا اليوم بإطلالة جريئة، بإطلالة غير شكل، ما عرفناكي. It's Shakira and Sakhar. It's Sakhar. My boyfriend, my new boyfriend in Lebanon. Oh my. طيب شاكيرا، خبرينا شو ناطرنا على المسرح اليوم؟ نار والعانة، ناطركم. ناسي الكلمات لأنه ملهية بشعراتي وبالرقصة وبالتوليعة، وبقى عم نتكل على ال caractère لأنه ما فيني اتكل على صوتي وعلى ذاكرتي بقى. ويس. على سلامتك. شيء صوت وذاكرة وحضور وولعيها حياتي. حتى الصباح الباكر. Thank you, thank you my love. واللي خان وغدر فيه عم بعيش دور الضحية، ضحى فيه وراهن بموتي عبعده. ما في جرح بتخلص الدنيا من بعده.